اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بيك يا دكتور. ها، كنا بنقول ايه بقى؟ كنا المره اللي فاتت بنتكلم هل النفس مكونه من روح وجسد ولا طيب. لا؟ دي بقى حته ممكن تبقى مهمه للناس اللي بيدرسوا علم نفس، للناس اللي مهتمين بالتأصيل الشرعي للحكايه دي. لكن انا عايز اقول انها مهمه حتى للناس العوام اللي ممكن يبقى ده مش تخصصهم. والنهارده اظن ان انا محتاج ان انا ابقى في تحدي ان انا اثبت للناس انه حته انك تعرف النفس هي ايه دي مهمه في حياتك الشخصيه، ملهاش دعوه بقى بالفلسفه انت مش هتقدم امتحان في الكلام ده. ازاي بقى؟ البعض بيتصور انه هو انا يهمني ايه ان انا اعرف النفس هي ايه، ما خلاص نفسه خلاص. لكن انت لما تعرف نفسك مكونه من ايه، زي لو انا قلت لك مثلا انت عارف مع فرق التشبيه، انت عارف انه اللابتوب اللي قدامك ده عباره عن هاردوير وسوفت وير. طب وتفرق معايا؟ لا تفرق. السوفت وير بقى بيتكون من كذا وكذا، والمحافظه عليه كذا، والانتي فايروس ومش عارف ايه، والهاردوير هو عباره عن الكيبورد اللي قدامك والمش عارف والشاشه وده لو حصل فيه اي حاجه ممكن يتبدل. انما السوفت وير بقى لو مثلا حصل له مشكله، هي دي هي. لو فهمنا الكونسبت ده او المبدا ده وطبقناه على النفس، هنحاول يعني نفهم النفس بالطريقه دي. السؤال هو، هل انا بتفق مع حته انه النفس عباره عن روح وجسد؟ نعم. وعندي ما لا يقل يمكن عن 13 عالم من علماء الأمة الإسلامية في تاريخها القديم والحديث بيقولوا أن النفس هي عبارة عن روح وجسد. طيب، وهشبه لك الكلام ده بتشبيه بسيط بعد شوية، إنما خليني أقول لك الأفكار الثانية. لأن أنا في الأول عايز أقول لك أنا ليه ما بتفقش مع الأفكار الثانية، وليه بقول النفس عبارة عن روح وجسد. الأفكار الثانية ليه بتقول إيه؟ اللي هي بتقولي بالظبط. في ناس بيقول لك الإنسان هو عبارة عن نفس وروح وجسد وعقل. طب أنا عندي مشكلة في إيه؟ طالما انت كنت معانا في اقرأ، احنا عرفنا العقل على انه ايه؟ ازاي احنا نقدر نعقل كل ازاي احنا يبقى بنتكلم عن عملية، مش بنتكلم عن حاجة. مش بنتكلم عن اسم جنس. طيب، فما ينفعش تقول انت مكون من عقل. كأنك بتقول لي السباح مكون من سباحة ومن هدوم ومن مايو. لا يا حبيبي لحظة شوية، السباحة دي عملية. فانت لو بتقول لي الانسان مكون من عقل، يبقى كأنه الإنسان مكون من عملية اسمها العقل. لا لا لا، هو مكون من حاجتين، حاجة اسمها جسد ونفخ فيها حاجة اسمها روح، والاثنين دول لما امتزجوا ببعض بقى في عندنا مركب جديد اسمه نفس. طيب، الكلام ده جبته منين؟ وبالتالي واضح أنا اعتراضي على أنك تقول أنه الإنسان مكون من نفس وروح وجسد وعقل. العقل عملية. طيب، طالما قلت يعني الكلام ده، طب هو الدماغ نعتبره ايه؟ الدماغ المقصود بايه؟ الدماغ نعتبره ايه؟ ده جزء من ايه؟ من اجزاء الانسان. اللي هو انهي واحد من انهي اجزاء؟ الجسد بالظبط. يبقى الدماغ حاجه جسديه. نعم. زيه زي الجلد، زي الشرايين، زي صحيح. الدماغ. لما بنقول الانسان عباره عن نفس وجسد وروح، بتتبع الايات القرانيه لا ترى انه عندك حاجه اسمها لما احنا جبنا النفس، او لا تجد ايه صريحه في انه النفس كانت حاجه كده لوحدها واتحطت لوحدها. لما تتبع الايات القرانيه تجد انه في عندك بين قوسين، يعني ولله المثل الاعلى والكلام، هاردوير اللي هو الجسد، اتنفخ فيه سوفت وير اللي هي الروح. الكلام ده عشان اشبهه، هو انا يعني لو ينفع اشبهها لك كده في كوبايه ومش عارف ايه ممكن. انما انت تخيل قدامك دلوقتي مثلا كوبايه فيها ميه، وكوبايه تانية فيها مسحوق باودر كده لقهوه مثلا. ولنتصور انه المسحوق ده هو الجسد، والميه هي الروح. تمام. لما نخلطهم مع بعض بقى في عندنا مسحوق وميه مع بعض، عملوا لنا حاجه اسمها شراب القهوه. طيب، شراب القهوه هل هو مسحوق لوحده؟ لا طبعا. هل هو ميه لوحده؟ لا. في الاثنين، وفي صفات من الاثنين، لكن ما ينفعش تقول انه هو ده لوحده وده لوحده. لو فهمنا المعادله دي هنفهم يعني ايه النفس هي عباره عن جسد زائد روح. هي فيها من الجسد وغرائز الجسد وطلب الجسد للارض وميله لها، وفيها من الروح النفخه العلويه القدسيه وتأله الانسان لما هو اعلى وحاجته للاله والكلام ده كله. وبقى الخليط المركب ده هيبدأ بعدين
بالتحديات، بالنزاع اللي عنده، بالوسوسه، بي الى اخره، فالهمها فجورها وتقواها، يحصل له بقى كل حاجه في الحياه. وضحت؟ وضحت. يعني على الاقل قدر الامكان حاولنا نبسطها. ازاي نفهم انه الانسان عباره عن روح وجسد؟ هيجي حد يعترض يقول يا دكتور لحظه شويه، انت يعني بتقول ان القران هو المرجع بتاعك. هقول له طب ما القران بيقول لك مثلا الله يتوفى الانفس حين موتها. اهو قال لك يتوفى الانفس، ما قالكش يتوفى الارواح. صحيح. هقول له انت جبت نقطه في صالحي. ازاي؟ نرجع على مثال المسحوق والميه. شراب القهوه ده لو انا قلت لك انا عايز نجففه، هقول لك عايزين نجفف شراب القهوه ولا بقول لك عايزين نجفف الميه؟ الشراب القهوه طبعا. بنسب المساله للخليط. فلما انا عايز اتوفى الخليط بنزع ماده الحياه، صح؟ فبقول الله يتوفى الانفس. ازاي؟ بنزع ماده الحياه اللي هي ايه؟ الروح. انما لو قلت اتوفى الارواح، طب ما هي الارواح هي ماده الحياه اصلا. فانت لما بتقول الله يتوفى الانفس حين موتها، اي يتوفاها بنزع ماده الحياه فيها وهي الروح. وضحت؟ فما فيهاش اي تناقض. ده اكتر من كده. لما انت بتقول في صحيح مسلم انه الانسان لما بيتحط في القبر فينزع الروح من الجسد، فبقى في عندنا مركبين او عنصرين عذرا، روح وجسد. ويصعد بالروح الى السماء الدنيا ويقال روح من هذه الطيبه وروح من هذه الخبيثه، فتعاد الى الجسد. يبقى هو واضح عندنا عنصرين مختلفين. ولما يختلطوا مع بعض يوم تاتي كل نفس معها سائق وشهيد، يبقى واضح انه المركب. لكن في حاجه لغويه مهمه جدا، يعني هنخش كده في حصه عربي. في قاعدتين لغويتين لو اتفهموا بنستريح من الحكايه دي. اولا الاختلاف في المبنى يؤدي الى الاختلاف في المعنى. الزياده فيه مثلا او النقص. الاختلاف بالظبط. يعني ما ينفعش اقول مثلا، انا دايما بجيب مثال ده، لو جبت لك همزه وهمزه دول متشابهتين طبعا، حطيت جنب الهمزه دي باء وجنب الهمزه دي ميم، بقى ايه؟ اب ام. كائنين مختلفين تماما جنسا ووظيفه في اختلاف حرف واحد. فما ينفعش تيجي تقول لي النفس هي الروح. ده ولا حرف فيهم متشابه. طيب، لكن هنا هتخدمنا قاعده ثانيه وهي المجاز. انه والمشترك اللفظي. ينفع انت تجيب لفظ تستخدمه في سياق لفظ اخر او في الدلاله على لفظ اخر بحسب السياق. فينفع تقول النفس كانها روح على انك ذكرت الكل وقصدت الجزء. طيب، وده موجود في القران. فعشان بس ما حدش يتشنج انه اهو ما هو ربنا قال لك النفس هنا وقصد بها الروح، ما احنا قلنا ما فيش مشكله. زائدا ان النفس احيانا تعني الذات. قال على لسان عيسى بن مريم عليه السلام، قال تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك. هو مقصود فيها هنا ايه؟ روح وجسد؟ لا طبعا، مقصود فيها تعلم ما في ذاتي ولا اعلم ما في ذاتك. طيب، الكلام ده كله ليه؟ هي فلسفه بس يعني. طيب، انا لما اعرف مكوناتي ايه، لما اجي احط راسي على المخده واعمل جرد يومي، تصور ايه الفرق ان انا يلا هعمل جرد لعبد الرحمن بقى. عبد الرحمن هو الاب والطبيب والاستشاري والمفكر والمش عارف الداعيه والاذاعي والاعلامي، واعمل كل دول جرد. ده الجرد ده هيخلص امتى؟ انما لما انا في الاخر كده انا عباره عن اتنين، الجسد وله حقوقه وواجباته، والروح ولها حقوقها وواجباتها، بدون اي القاب بقى واي مسميات. بكل بساطه. هل اديت ده حقه النهارده؟ هل اديته التغذيه والراحه والرياضه والكلام؟ هل اديت دي حقها؟ تغذيه، راحه، مش عارف. بس سهله جدا. وده هنتكلم فيه في التحليه ان شاء الله، ازاي ادي الاثنين دول حقهم فيما نسميه فقه اليوم والليله. طيب، وضحت ايه اهميتها؟ يعني بعرف عشان لما تعرف المركبات بتاعتك. يعني تصور مثلا لو انا جيت مثلا قلت لك تعالى اقول لك المستشفى دي مكوناتها ايه. اول ما تخش كده اليمين اوضه الحارس، بعدين اوضه مش عارف ايه بتاع، وبعدين بقى المدير ومش. انت هتقول لي لحظه وانا هقعد احفظ كل دول؟ انما لو قلت لك تعالى من الاول كده، هنا قسم الاداره وهنا اقسام المرضى، ريحتك من البدايه انه في قسمين. نفس الحكايه هنا. من الفوائد الثانيه والمهمه جدا، وانا اظن لها تطبيقات مهمه جدا في حياتنا، مفهوم الاعاقه. الاعاقه يعني الاعاقه الجسديه. احنا دايما بنركز على الاعاقه الجسديه وبننسى الاعاقه الروحيه. هو ممكن الانسان يبقى معاق روحيا؟ طبعا.
هي احنا مش اتفقنا الجسد هو الهاردوير؟ انما مين اللي بيخليك تفكر وتعقل وتشعر؟ مين؟ السوفت وير الثاني. فانت ممكن تبقى فت رياضي واثليت ومش عارف بايسبس لكنك معاق روحيا، ما بتعرفش تفكر. طيب نسميه المرض النفسي مثلا؟ إيه؟ يعني ممكن نعتبر المرض النفسي إعاقة؟ ممكن نعتبر المرض النفسي إعاقة روحية. طيب الكلام ده مهم ليه؟ أنا دايما بدي المثال ده. لو أنت ماشي في الشارع وفجأة كده سمعت حد بيشتمك من وراك، كغريزة على طول هتفكر إنك تروح لافف كده ورادد عليه. فجأة لقيت قدامك شخص مقعد على كرسي متحرك، غالب الظن هترد عليه ولا لا؟ مش هرد عليه. غالب الظن لا. ليه؟ لأنك أشفقت على إعاقته الجسدية. صحيح. طب مش الأولى أنك تشفق على إعاقته الروحية إنه شتم؟ بس دي مش ظاهرة. مش ظاهرة. يعني دي ما يعني ليه بقى؟ ما إعاقة يعني. لأن إحنا اعتدنا على أن نقيس الأمور بالظواهر المادية فقط، ونسينا الإعاقات الروحية. نسينا فكرة إنك أنت تبص على الإعاقة اللي عنده وتروح مطبطب عليه وتقول له الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به. بس ده ملمح خطير يا دكتور. طبعا. يعني معنى كده ان نظرتي للناس اصلا هتختلف. وعشان كده لما انت تكون مقيم الانسان بالروح، مش هتقعد تقيمه بقى بلون الجسد ومش عارف ايه، وهنا بقى نقعد نتغنى بالشعار بتاعنا ان الله لا ينظر الى صوركم ولكنه ينظر الى قلوبكم. طب ما هو بيقول لك بص على اللي جوه، وبيقول لك مثلا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. طب ما هو كل المعاني تدل لا فرق لعربي على اعجمي ولا لابيض على اسود الا بالتقوى. كل المعاني تؤدي الى انك الاصل انك تميز الانسان من المكون الرئيسي بتاعه الجوهر. بدليل شخص تتقطع دراعه، هل يفقد من نفسه شيء؟ لا طبعا. لا بالعكس، هو الا اللهم بقى لو قطع الدراع اثر على طريقه تفكيره فبقى متسخط وغاضب ومش عاجبه حاجه في الحياه، يبقى الجسد مش زي ما قلت لك في الاول. الكيبورد اتعطل، هل ده يعني انه اللابتوب ده خلاص هيترمى في الزباله؟ لا، هيقول لك بس غير الكيبورد وكمل شغلك. افتكرت حاجه دلوقتي، رايت كم كبير في حياتي من دكاتره عندهم ابحاث علميه وكذا وعنده لابتوب بقاله يمكن 10 سنين، وتلاقي شباب كل سنه لابتوب جديد ولم ينشر اي ماده علميه، كل شغله بلاي ستيشن وجيمز ومش عارف ايه، انما حريص دايما انه الكفر يبقى اجمل حاجه مش عارف. وكذلك كل المعاني بتاعتنا نحن نركز كثيرا على الظواهر، والروح اللي هي ماده النفس الحقيقيه ملهاش معنى عندنا. وبالتالي واضح احنا اهميه انه نعرف عنصري النفس. اولا جرد النفس يبقى اسهل، معرفه حقوق الاثنين يبقى اسهل، واخيرا حته انك انت تعرف انه طالما عرفت دول يبقى تعرف ايه الفرق بين الاعاقه الروحيه والاعاقه الجسديه. انا عارف ان الوقت يمكن ازف، لكن ممكن ادي مثال انهي بيه. اتفضل. حصل معايا موقف في يوم من الايام، كنا نازلين وسط البلد انا ومراتي وبناتي، وعدينا على بنت كده متحجبه وعلى كرسي متحرك، وباين من حركه الهواء على فستانها انه رجليها يا اما مش موجوده يا اما ضعيفه جدا، شلل الاطفال او الله اعلم، انما ابتسامتها من هنا لهنا. فانا بصيت كده ورحت معدي، قلت هعدي عليها وانا جاي اشتري منها حاجه، واحنا جايين رحت معدي عليه السلام عليكم، ها بتبيعي ايه؟ فلقيت حاجه بتبيعها كنت انا عارفها من ايام الكويت، حاجه يعني شوكولاته كده. فقلت لها هي دي بكام؟ فقالت لي ب10 قروش. فقلت لها دي باين مش اصليه مش كده؟ قلت له والله ما اعرفش انها اصليه ولا لا، لان انا اللي اعرفها فيها علامه كده غريبه. طيب قالت لي ما اعرفش. قلت لها طب مش مشكله اديني 5. فاخدت 5 واديتها ضعف وما استنيتش ورحت عشان الباقي لا. فرحت لها فقالت لي انا اسفه. فانا افتكرت انها بتقول لي انا اسفه ان انا ما رجعتلكش الباقي، وليه بين قوسين بسيف الحياء هتاخد الباقي، بس انا اصلا سايبها. فانا لسه بقول لها لا مش مشكله انا فراحت مكمله انا اسفه الموقف ده انا يعني لما افتكره بتاثر شويه. فقالت لي انا اسفه ان انا ما اعرفش انها مش اصليه. فقلت لها مش مشكله. بصيت على مراتي وقلت لها دي معاقه جسدا لكنها عملاقه روحا. الله. قارنيها بقى بمندوبه مبيعات فل بين قوسين مزه، طيب لابسه متهندمه لكنها معاقه روحيا.
تكذب عشان تبيع، تحلف عشان تبيع، تبيع مبادئها عشان لقمة العيش. لا إله إلا الله. وقرنيها بالمقعدة جسدا لكنها قمة في الروح. ثم يقدر الله ان انا بعد يومين اعدي على سوبر ماركت واكتشف انها اصلية، وانه الشركة الاصلية غيرت العلامة وانا ما اعرفش. سبحان الله. طيب نقدر نقول يا دكتور، فطلعت انها بتعتذر عن حاجة كانت هي محقة بيها وانا اللي ما اعرفش. حياتنا مليئة بأناس معاقين جسدا لكنهم متألقين روحا، وأناس نسأل الله أن لا نكون منهم، صحاح جسدا ومعاقين روحا. ففكرة أنك تعرف النفس بمركبيها أو بعنصريها دي مهمة جدا. أسأل الله أن أنا أبقى وضحت الفكرة بما فيه الكفاية، ونسأل الله أن يجعلنا ممن يكونون أصحاء جسدا وروحا، فإن كان ولا بد فالصحة الروحية أولى. اللهم آمين. جزاكم الله خير. نتقابل بكرة إن شاء الله. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.